السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم، أنا مصطفى الحلفي أحييكم في برنامج فواكه على يوتيوب. طبعا اليوم رجعت لكم فيديو جديد، موضوع جديد وسؤال جديد. سؤال الحلقة لهذا اليوم هو: إذا صرت رئيس وزراء العراق شنو راح تسوي؟ وقفوا الفيديو وجاوب بالتعليقات حتى أقرأ تعليقك بالفيديو الجاي، ويا ريت يكون التعليق شوية مضحك حتى نضحك به بالفيديو الجاي. خلينا نبلش موضوع الحلقة. وموضوع الحلقة اليوم هو خطير. موضوع الحلقة اليوم راح نبتعد به عن الحب وعن هذا المواضيع. اللي يخاف لا يتابع الفيديو، خلي هيدفون بذانك واندمج وياي واسمعني زين، ويا ريت تفيدني بنصيحة أو شيء بنهاية الفيديو بنهاية الموضوع مالي، لأن صراحة لحد الآن ما لاقي أي حل. قصتي طبعا هي قبل سنتين تقريبا. خابرني أحد الأصدقاء، هو يداوم بجامعة باب الزوير، فقال لي يعني ليش ما تجي يمنا بالأقسام الداخلية، عندهم هنا بناية بالعشار، يعني هو يبات بيها وكذا. قال لي تقعد يمنا ونسى وضحك وكذا، راح تتونس. قلت له اوكي، لان انا اعرف اجواء الاقسام الداخليه يعني حلوه، فوافقت ورحت، وبالفعل يعني تونسنا وضحكنا وشباب وكذا وهوسه وطربقه. بس صح المكان مو حلو، يعني بنايه قديمه وكذا. المهم يمكن اللي موجودين حاليا بيها يعرفون انه هي بنايه قديمه، يعني شويه مو حلوه هالقد. المهم خلصنا كل الموضوع والضحك وكذا. اجى وقت النوم، طبعا اكو بيهم يسهرون كذا وحبيباتهم. المهم طبعا نمت انا، فمر الوقت تقريبا ساعة بالأربعة هيك شي ما أعرف. احتاجت أروح الحمام أو يعني كذا، فرحت الحمام وأنا يعني شلون عين مفتوحة وعين مغمضة، يعني كلش منعس. بس يعني بالي مو يم أي شي، يعني بالي بس إنه وش وقت يعني أرجع لمخدتي، يعني كنت منعس حيل. فالمهم لما أنا يعني كنت بالحمام، يعني سمعت شغلات غريبة، سمعت يعني حس مشي رجلين. فقلت يلا يسجوز انا يعني اتوهم او فتشي، لان توني قاعد من النوم كنت احلم. بس شوية شو هم بعد صوت الخطوات موجودة، يعني كانما شخص يمشي يمك، بس يعني اباوع ماكو شي. المهم هذا الشي يعني شوي شوي بديت اقلق، بديت اقرا بسم الله الرحمن الرحيم كذا ايات. ما ادري، ظل الصوت موجود، يعني زاد الخوف عندي. المهم يعني صار شيء غريب وراها. يعني هنا انا تقريبا راديو وقف قلبي، انطفى ضوء الحمام. بس اللي ليش ما وقف قلبي، لان قلت يلا يجوز اكو شخص برا طفاه او فشي. فالمهم هنا يعني شوي ظليت هالقد. المهم فجيت افتح باب الحمام، ما انفتح. يعني هنا انا يعني حسيت خلص ان هاي نهاية الدنيا، انا راح اموت. يعني ما ادري حسيت راح يطلع لي شيء، راح اعيش فد شيء. يعني توقع بهيك اجواء وبساعة بالاربعة تقريبا وتصير هيك شغلات وياكم، يعني شو راح تكون ردة فعلكم؟ يعني والله شعور لا يوصف. يعني دمرت يعني. حد لما نتذكر الشعور احس بالخوف شوي، لان لحد الان ما جاي اعرف شنو الترجمة مال الموضوع. المهم طبعا انا من يصير يعني بطبعي من يصير بي هيك مواقف يعني ما مر بي، فاحس بشعور عبالك انا بحلم، لان بس بالحلم يعني تصير هيك شغلات. فدائما من يصير وياي هيك سوالف اتخيل نفسي بحلم او فشي، يعني يصير ما اعرف شكو براسي. المهم وهذا الشيء يمكن يساعدني شوي حتى ما انصدم كلش. المهم فحاولت هواي وظليت اقرا ايات وكذا، وحاولت في الباب اخر شيء يعني ما اعرف صدفه يعني هيك انفتح الباب شوي ارتاحت. بس قبل لا اوصل للممر اللي بيتوزع على الغرف، اكو لوفه يعني من الحمام اكو لوفه لازم الوفها. فالمهم بهاي اللوفه انا طلعت من الحمام جاي اريد امشي بسرعه، فما ادري شنو اجى ببالي، بوعت بالزاويه. من بوعت بالزاويه شفت يعني شخص قاعد، بس يعني وجهه يعني صراحة والله ما أدري. يعني هسه مجرد تذكرت شكله يعني بديت أرتبك. يعني وجهه كلش مخيف لدرجة يعني ما أقدر أوصفه. المهم فجاي أريد أمشي بسرعة حتى أفلت من عنده، يعني خفت يصير شيء. ما قدرت، حسيت رجلي جمدا، يعني ما قدرت أتحرك أبد. يعني هنا شو اقول لكم، يعني شعور لا يوصف والله. يعني ما عرفت، ما اقدر احكي، ما اقدر اصيح.
يعني حسيت اختنقت. فأنا كنت سامع أنه الجن يقدر يسيطر على عضو معين من الجسم أو كذا، فقلت خلاص أنه هاي أنا ما راح يخليني أتحرك وراح يصير شيء. المهم فعلى هالحالة فجأة أنا فتحت عيوني لقيت نفسي بالمستشفى. طبعا ما أعرف ايش صاير، يمكن أحد شايف مغمى علي أو فد شيء، بس ما أتذكر أنا شو وقت يغمى علي وكذا، ما أتذكر هاي الأحداث. المهم فتحت عيوني بالمستشفى لقيت أمي يمي، طبعا لزمتيتها وحيل كنت خايف ومرعوب، ويعني الصراحة وجودها يمي شوي خفف عني. المهم فلما حكيت الموضوع لأهلي وكان صديقي موجود، قرروا انه يجيبوا لي شيخ يعني كشاف من ذول الموجودين. بس المشكلة يعني اهلي ما يعرفون بهذول الكشافين وهاي، فجابوا لي شخص ما يعرفونه، يعني مجرد يقولون عليه كشاف وكذا. وهذا الشيء سوانا مشكلة هم بالنسبة لي، سوالي مشكلة انا، بس هم ما عرفوا شنو المشكلة. المهم طبعا جابوا لي الشيخ. هذا الشيخ طلب معتهم انه يطلعون من الغرفة اللي انا قاعد بيها بمال المستشفى. فطلعوا بقى بس هو وياي. يعني انا كنت بحالة كلش تعبان وقوة فاتح عيوني، يعني اثر تخدير ما اعرف شو مسوي لي، ما اعرف بالمستشفى شو منطيني ومغذي وكذا. فبوعت يعني فجأة بدأ يتحول شكل هذا الشيخ، يعني تحول الى شكل مرعب، يعني يشبه هذا شفته بالاقسام الداخلية، بس مو هو، يعني ينطي شبه، بس يعني شكل مرعب يعني. المهم ردت اصيح لاهلي ما قدرت، حسيت روحي مخنوق كلش، يعني اريد اصيح ما اقدر، فيعني اريد اتحرك اريد اسوي شيء ما اقدر، يعني حسيت جسمي كله مشلول يعني. بس هو بدأ يتقرب علي شوية بس يعني ما سوى لي شيء، بس يعني حسيت برعب مو طبيعي، يعني اكثر لحظة رعب هي صارت في حياتي هاي. ف يعني المهم يعني حاولت قدرت شوية احرك ايدي، طقيت كان يمي هذا مثل هيك شيء يخلون عليه المغذي، ما اعرف شو يسمونه. المهم طقيته، يعني طاح المغذي ما اعرف طق بشنو، يعني طاح صوت، طلع صوت. فلما طلع صوت يعني الحمد لله والشكر اجوا اهلي. بس المهم فانا ظليت يعني احكي لامي ما ادري شنو، يعني اكثر شيء انا يعني متعلق بامي واحكي لها هيك شغلات، يعني اقول يمكن تصدق بيها وكذا، لان بقيه اهلي ما يصدقون بيها. المهم فحكيت لامي وكذا، امي شوي اوكي صدقت بيه. زين شافوا الشيخ يعني بشر حالنا، فقرروا انه يشوفون تسجيل الكاميرات مال المراقبة. فشافوا تسجيل كاميرات المراقبة، يعني طلع بالكاميرات المراقبة هذا الشيخ قاعد وكاظم بيده كتاب. هم قالوا هذا الكتاب قرآن، بس انا ما اعتقد، يعني انا ما شفت قرآن، يعني ما ركزت به هواي، بس ما اعتقد هو قرآن، بس هو قال لهم انه قرآن وهم عبالهم انه قرآن. المهم ما اعرف شنو هالكتاب بي، بس هم شافوا انه هذا مجرد قاعد، وانا هيك نايم وفجأة وخرت هذا وطيحت وتكسر وطلع صوت واجوا. يعني هنا انا عقلي راد يوقف، يعني قلت هاي يعني شلون تحول شكله وشلون جسمي مثل الانشيل وما قدرت اصيح وكذا، يعني وين راح هذا الشيء، ليش ما صورت الكاميرات؟ المهم يعني اهلي ما صدقوا بي. قالوا بعد ما يحتاج لك شيخ، يعني لان شكوا انه اكو شيء بعقلي، حتى قالوا انه صاير وياه بالاقسام الداخليه. هم يسولفون يمي يعني عبالهم نايم وكذا، بس انا اسمعهم. فقالوا انه صار وياه بالاقسام الداخليه هو مجرد يعني صاير شيء بعقله، لان مو جن ولا في شيء. وهذا الدليل مال كاميرات المراقبه. زين هنا منو راح يصدقني، منو راح يوقف وياي؟ فظليت محتار، ولحد الان يعني منو اي شخص اسولف له ما يصدق بي ويعتبر اكو شيء بعقلي. فمن قبل سنتين لحد الان انا تعبان من هالموضوع. بس يا ريت اذا عندكم تفسير معين او شيء تعرفونه يا ريت تكتبونه جوا بالكومنت. ترى كلش يعني الموضوع صح من سنتين، بس اذا افكر بيه يعني صراحة ما ادري، احس ارتبك، ما اعرف، احس اعيش نفس الاجواء. احاول ما اتذكر الصراحة، لان من ما اتذكر يعني ارتاح صراحة. وما صار شيء يعني من سنتين لحد الان ما صار وياي اي شيء، بس انه هذا الشيء صار وياي غريب ولحد الان ما حد يصدق بيه. فما ادري انتم صدقتوا ولا لا، اتمنى تصدقون لان هذا مجرد كذبه. حبيت امقلبكم واجيب هاي الفكره كلها من بالي. طبعا انا ما اصير وياي هيك مواقف، لان انا اثق بنفسي وبرب العالمين، ودائما بنقول بسم الله الرحمن الرحيم، ما يصير اي شيء حتى لو اكو شيء. مع انه الجن ما يخوف، الجن
يعني حالهم حالنا مسالمين ومنهم المسلمين يعني، فما أخاف من أي جن وأمشي بأماكن حتى لو خطرة. أتمنى تعذروني إذا صدقتوا. مع ذلك أنا ما راح أخليكم إذا أكو ناس صدقت وهسه ضاجت لأن عرفوا هذا الموضوع كله كذب. ترى والله اليوم قلت أنا لازم أكذب وأمقلبكم شوية، فما أجى شي ببالي، قلت لازم أسجل، فلزمت التسجيل وأنا ماكو شي ببالي، فهذا كله طلع تلقائيا. يعني ما أدري صراحة منين طلع هذا الكلام، ما أدري والله، ما كنت محضر شي ببالي. المهم الحمد لله والشكر إذا قدرت أمقلبكم شوية، بس ما راح أخليكم تطلعون من الفيديو بدون ما أحكي لكم شي حقيقي. وصدق أشياء حقيقية صارت وياي، ما أعرف إذا هي جن أو لا، أنتم سمعوها حكموا عليها. فأنا راح أحكي الموضوع بشكل سريع حتى ما يطول الفيديو. قبل سنين تقريبا كنا ساكنين منطقة اسمها المدينة شمال البصرة. كان أكو يم بيتنا بيت مهجور مفلش يعني بنيانه قليل ما واصل، يعني بنيانه واصل متر يمكن، وقديم كلش. فالمهم فد يوم كنت عابر من هناك، عابر بوحدي، وكانت أجواء ظلمة يعني كلش. فهو هذا بيت مهجور أصلا، يعني الناس تخاف معده ما تدخله. ففجأة شفت ما أدري شنو جاني بوعد على البيت، شفت واحد وقف شوية يعني ظل يلطم على روحه حيل، لطم. أنا ظليت واقف صافن يعني ما أدري شو السالفة. فشوية ظل يشمر علي القزاز يطيح يم رجلي يعني، بس ما يطقني كلش، بس يطيح يم رجلي. فظليت أنا بهيك مواقف يعني ما أدري ما أنصدم كلش يعني. فظليت أنا رحت أمشي، بس أمشي بطيء على كيف يعني، ما أدري ليش يعني، لا رعبت ولا فشي. طبعا هو هذا الموقف صار وياي، وصار وياي موقف أعتبره أقوى من هذا. موقف تقريبا صار قبل شهر وياي، يعني احنا بيتنا هذا الجديد هنا بشط العرب. إذا أريد أروح المحل بالليل لازم أعبر يعني شوية مسافة، بيوت وكذا، ومنطقة شوية ظلمة يعني، وأكو مسافة يعني ما بيها بيوت ولا شيء، منطقة جديدة. يعني قلت لكم قبل أشهر كنت أريد أروح المحل، بس صدق والله أنا أستهزئ بهيك يعني، أنا ما أعترف بالجن وكذا يعني، وهذا موضوع حقيقة يعني، أعتبر أنه الجن حالهم حالنا يعني، حتى لو شفت جن يمكن ما راح نصدم ذيك الصدمة يعني. المهم لأن أنا أعرف عالم الجن، واللي يعرفون عالم الجن ما راح يخافون من عنده أكيد يعني. ودائما أقول بسم الله الرحمن الرحيم وخلي ثقتي برب العالمين، وأفوت بأي مكان يعني ما راح يصير أي شيء. المهم بذاك يوم رحت للمحل، فجاي أمشي طبيعي، سمعت صوت يعني شخص يصفر، كأنما شايفين واحد من يمشي ضايج ويصفر وكذا. زين سمعت صوت اللي يصفر، أباوع ماكو شيء، لاكو شخص يمشي، لاكو أي شيء. هنا صدق صارت عندي خوف، مع أنه أنا ما أخاف، بس خفت وضليت أمشي، لا ركضت ولا فشي، ضليت أمشي أقول بسم الله الرحمن الرحيم، أقرأ آيات كذا كذا. بس حسيت حالة بجسمي يعني، صارت حرارة بدمي، ما أعرف أي شيء يعني، رعبت حيل. مع ذلك أنا رحت للمحل، جبت الشغلات ورجعت من نفس الطريق، مع أنه كان أكو طرق أخرى، بس أنا أرجع من نفس الطريق. والحد الآن أمشي بنفس الطريق، لأن أنا ثقتي بنفسي كبيرة وثقتي برب العالمين أكبر، وأقول بسم الله الرحمن الرحيم وأمشي بالطريق. المهم طبعا أنا الموضوع هذا ما اهتميت لأن نسيت له، بس ورا فترة فتحت اليوتيوب، صدفة طلع قدامي فيديو أنه الشيخ يشرح أنه شلون شخص يقدر يعرف إذا أكو يمه جن لو لا. فشرح الشيخ أنه كذا راح يصير حالة بالجسم، أو كذا شعور بالجسم، إذا صار بيك معناته أنه يمك جن. فنفس اللي حكاه الشيخ هو صار بيه. فتأكدت بيومها أنه اللي صوفر أو الصوت اللي طلع أنه كان صوت جني، بس الحمد لله والشكر ما صار شيء. والحمد لله والشكر أنا واثق بنفسي، يمكن لو غير شخص يخاف، لو يمكن صار بيه شيء، كله الحمد لله والشكر. وقولوا بسم الله الرحمن الرحيم، خلوا ثقتكم برب العالمين، وصدقوني والله العظيم ما راح يصير شيء. لحد الآن أنا من أشهر، ولحد الآن أنا أمشي بنفس الطريق، مع أنه أكو طرق هواي، بس لحد الآن يعني ما شفت أي شيء ولا صار أي شيء. لأن أقول بسم الله الرحمن الرحيم وأتوكل على رب العالمين وأمشي بأي درب بزودي. تحياتي لكم واعذروني على كل شيء، وراح أطلع كم تعليق بس ما راح أقرأها لأن شوية تعبت، الحلقة صارت طويلة. تحياتي لكم، مع السلامة. Oscar.
وحط الثانية كذا، وسوي براسك كذا وبرقص.